يسعد لي مساكن وكل أوقاتكن، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. اليوم خطر على بالي أكلة غريبة شوي ما حدا عاملها قبل هالمرة. نحن متعودين دايما بنعمل كباب هندي وجنبه رز. اليوم أنا خطر على بالي أعملهم على شكل مقلوبة، أطبقهم فوق بعضهم وأقلبهم وأشوف شلون رح تطلع النتيجة. وهي النتيجة قدامكم عن جد رائعة، يعني شكل وطعم غير شكل، كتير كتير طلعت لذيذة وطيبة. لذلك قلت لحالي أنزلكم إياها بتعتمدوها بمناسباتكم وعزايمكم. أكلة يعني بتبيض الوش وطيبة بنفس الوقت وغريبة. وهلأ خليكم معي، رح أنزلكم طريقة بالتفصيل كيف عملتها خطوة بخطوة. أول شي قسمت بصلات لجوانح وقليتهم هيك بزيت الزيتون. بعدين ضفت عليهم فلفل ملونة كمان، قرن فلفلة حمراء وخضراء وأورنج أو صفراء يعني. المهم ملونة، قطعتها هيك قطع خشنة يعني ما نعمتهم، وحطيتهم فوقها وضفت عليهم علبة بندورة كرزية، وحطيت لها ملح ودبس رمان وتركتهم على النار يغلوا لحتى هيك يتسبكوا شوي ويستووا. طبعا ما بدي هاي الخلطة تنخبص، بدي اياهم يستووا بنفس الوقت يضلوا محافظين على الألوان والقوام. وهلأ بدي أطبخ على جنب الرز لحاله. قليت بصلة مفرومة ناعم بزيت الزيتون، حطيت لها معلقة صغيرة دبس بندورة وملح وسبع بهارات وبهارات الخضار، وحطيت لها المي. وهلأ طبيت الرز بعد ما غسلته ونقعته شوي، وبس يغلي الرز بغطي عليه وبتركه على نار واطية لحتى يستوي على مهله. وهلا رح اسوي خلطة اللحمة. اول شي عندي نص كيلو لحمة، حطيت لها توم وبصلة مفرومة ناعم وملح وسبع بهارات وشوية فلفل، ورح اسويها هيك على شكل هيك اصابع، لا كبيرة ولا صغيرة لانه هلا عالتقلاي برجعوا بصغروا. وطول ما عم بشتغل ببل ايدي بالمي مشان اللحمة ما تلزق ومشان هيك تنسقل وتعطي هيك شكل مزبوط يعني. وهلا هيك بعد ما خلصتهم بدي اقليهم بشوية زيت او سمنة هالموجود يعني. على مهل بدي اقليهم، ما بدي اقلبهم كتير مشان ما يفرطوا، كمان يحافظوا على شكلهم. بدي اياهم هيك يضلوا بهالشكل هاد. وهلا هيك بعد ما استووا شايفين شلون صغر حجمهم اجباري لانه بدوب الدهون. خلص واستووا، والرز عندي كمان استوى. هلا رح اخلطه، بتطلع التبلة بتجمع كلها على الوش. هلا بدي احركه مزبوط، الرز طلع بشهي. هلا هيك تقريبا خلصوا كل الأغراض للمقلوبة. خلطة الخضار خلصت، وهي الرز خلص، وهي اللحمة خلصت. هلا بقى بدي أطبقهم. بدي أطبقهم بالطنجرة. حطيت تحت الشي أول شي راس اللحمة مشان يطلعوا لما بدي قلبها يطلعوا على الوش. حطيتهم تحت هيك، صفيتهم بالطريقة اللي انتو بتحبوا يعني. أنا هيك حبيت أصفهم، شلون بتحبوا صفوهم يعني بيطلع شكلهم حلو. أنا انتبهت على حالي اليوم إنه طول ما بسجل فيديوهات كتير بقول يعني وبعيد وبسأل الحكي عدة مرات، ومشان ألغي هالكلمة لأنه لازم شي يوم أعملكم مسابقة عدوا عدوا بالفيديو كم مرة قلت يعني. عن جد كتير بقولها. هلأ انتبهت على حالي، لذلك صرت أعيد كتير مشان أصلح. هلأ حطيت طبقة الخضار، نزلتها كلها فوق اللحمة. تركت بس شوية بندورات هدول الكرزيات مشان أزين فيهم على الوش. وهلا رح أطبق الرز. بدي أطبق هلا الرز هيك شوي بهدوء، ومشان بدي أكبسه مشان هيك تثبت على بعضها المقلوبة، ولما بدي أقلبها تاخد شكل يعني مشان ما يضل في فراغات يعني على الجنب. لازم أعبيه مثل عادة وأكبسها هيك مثل ما يكون شايفين، لأنه إذا طلع في فراغات بتفرط مشان، وبدها تكبيس مزبوط. وبتركها شوي حوالي هيك 10 دقايق. طبعا كله سخن، وهلا لما بحطها بيضلوا سخنين. بتركها هيك حوالي 10 دقايق مشان تمسك على بعضها. وهلا بدي اقلبها. بقلبها كمان، وكمان بترك عليها الطنجرة هيك حوالي 5 دقايق مشان وقت الأرفع الطنجرة ما تفرط. هلا إذا مكبسينها مزبوط ما رح تفرط، أنا ما فرطت معي الحمد لله. وهلا قلبتها وبرفع الطنجرة هيك بهدوء. هلا في شغله، اذا حبيتوا تعملوها قبل بوقت يجيكم ضيوف مثلا ما بدكم تقلبوها فورا، طبقوها بالطنجره وغطوها واتركوها على طرف. ولما بده يجوا الضيوف قبل شوي، هي لانه فيها مي بقلبها يعني كتير، فيكم تشعلوا تحتها شوي بترجع بتسخن بتدفى. وبعدين قلبوها، منها بتمسك اكتر ومنها لما تقلبوها تضل سخنه. يعني فيكم تحضروها قبل بوقت كمان، وبنفس الوقت فيكم تحضروا الخضار والرز واللحمة كمان قبل بيوم فيكم تحطوهم. وتاني يوم وقت التقديم ترجعوا بتسخنوهم وبتطبقوهم فوق بعضهم وبتقلبوهم كمان بيصير.
بس أنا رأيي الرز بس الزتازة أطيب طبعًا، مشان تختصروا شغل يعني وقت بكون عندكم عزيمة. وهلأ بعد ما انقلبت شايفين شكلها طلع بياخد العقل، عن جد لوحة فنية كتير كتير فرحت عليها وكتير أعجبت بالنتيجة. زينتها بالبندورة الكرزية على الوش وحطيت لها شوية مكسرات. وطبعا هاي البندورة منها يعني مستوية، مو إنه يعني كانت بقلبها، وبعد ما استويت الخضار شلتهم حطيتهم على طرف. زينتها بالمكسرات المقلية وشوية بقدونس، هيك تعرفوا اللون الأخضر بيعطيها هيك روح للأكل. كتير بحب أزين بالبقدونس، ما بعرف ليش ما بقدر أنقطع من البقدونس أبدا. إذا يوم ما عندي بقدونس ما بعرف أطبخ، حتى بحبه يعني، بحب طعمة البقدونس يعني مغذي ومفيد وضروري يعني وشكله حلو. المهم شايفين كمان الخضار هيك ليش تركتها قطع خشنة؟ لأنه قطع خشنة ومحافظة على ألوانها كمان مثل ما انكم شايفين. هيك أرتب بتطلع وشكلها طلع أحلى يعني، وبالتقديم يعني عطت هيك فخامة. هلأ بدنا ندوقها، بدي أدوقها وأعطيكم رأيي. صراحة أكلة طيبة طيبة كتير يعني. أختي كانت عندي كمان وبالأول هيك شوي قالت لي ما بعرف ليقوم ما تزبط ليقوم كذا، يعني أنا حكيت لها على الفكرة يعني، بس وقت اللي خلصت وداقتها قالت لي فعلا أطيب من كتير من بكتير من كل شغلة لحالها يعني. كتير حبتها، كتير طلعت طعمة لذيذة ومميزة يعني، أكلة غريبة. هلأ هاي سميتها أنا مقلوبتي، أو مقلوبة الكباب الهندي، لأنه أنا يعني خطرت لي وسويتها يعني. ما أول مرة أنا ما شفت حدا عاملها. هلا أنا شفت على الانستغرام مدري على التيك توك شفت شكل شبيه له، عاملينها هيك مقلوبة بس على الوش حاطين فروج، يعني قطع فروج مقلينها. بدي أجربها كمان بفروج أشوف شلون بدها تطلع، بتوقع كمان طيبة. بس ما لها هيك هالخضار وهالمواد مثل هي يعني. هي نفس طعمة الكباب الهندي تمام يعني. أنا تقصدت إنه أساويها نفس، لأنه أنا بحب طعمة هاي خلطة الخضار مع الدبس رمان مع هاي القصص يعني. هيك هلأ تقريبا قربت تخلص معنا يعني خلصت وصفتنا اليوم وقرب يخلص الفيديو معي لليوم. بتمنى يكون عجبكم، وشكرا كتير لمتابعتكم اللي كملوا معي الفيديو للأخير. وعن جد ما بعرف كتير أنا بخجل منكم قد ما بحكي وقد ما بطول الفيديو، بس ما بعرف، أنا بقول الناس اللي بتحبني أكيد ما بتمل وأكيد بتتابع الفيديو للأخير، لأنه بضل عم بعطي ملاحظات يعني وبعطي شغلات أثناء الحكي يعني. وأنا الغاية إنه أطول الفيديو، بس كمان في شغلات مفيدة بحكيها يعني. بعتذر منكم برجع مرة تانية، وإذا أول مرة بتزوروا قناتي بتمنى تعملوا اشتراك بالقناة، ولا تنسوا تفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي جديد بنزله. وشكرا كتير على متابعتكم، وأهلا وسهلا فيكم، وباي باي.